ما يكون. كريم، تابعت مواجهة المغرب وبلجيكا، هل كنت تتوقع المنتخب المغربي بذلك الوجه أمام منتخب بلجيكي قوي يملك أرمادة من اللاعبين المميزين؟ شوف، بكل صراحة انا نقول لك مقابله كره القدم ماشي c'est pas une science exacte، ماشي علم دقيق. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. Sur un match تنجم دير كيما نقولوا match extraordinaire. شفنا فريق المغربي اليوم، انا il m'a impressionné، خلعني تشوف اللاعبين مدوا à fond، surtout sur le plan défensif. كانوا غير يبرديو la balle تلقى ثلاثة quatre joueurs يروحوا يجيبوا la balle وبهذيك la rage. وعباك كرة القدم لا تكون لازم تكون عندك القلب، تكون عندك la rage de vaincre، تحب تربح. وشفنا اللاعبين تاع المغرب كانوا حاضرين بدنيا ولا تكتيكيا، surtout الكراكي. شفنا المدرب في ال banc de touche ما قعدش في ال banc de touche، ملي بدات المقابلة وهو واقف يشجع في اللاعبين تاعهم ويمد لهم هذاك الحماس. الركراكي كان نسخة لبالماضي في 2019. Bien sûr، وشفنا 2018. شفنا 2018 كي بدا نفس الطريقة اللي بدا فيها. شفنا المدرب يحمس في اللاعبين تاعهم، ils ont pas baissé les bras ويعطيهم الصحه. وانا كنت ما نكذبش عليك كنت مشجع اليوم لفريق المغربي، انا نحييهم وان شاء الله مازال مشوار طويل وان شاء الله يروحوا للدور القادم، deuxième tour ان شاء الله، ونشوفوا يقدموا الاداء كيما ما لازمش يبيسيو les bras، لازم نشوفوا الاداء تاعهم كاع les matchs يلعبوهم كيما لعبوهم اليوم، ماشي exceptionnel. تتوقع ذهاب المنتخب المغربي بعيدا في هذه البطولة؟ وعلاش لا؟ لا، tout est possible في كره القدم. même عندهم لاعبين كبار، عندهم لاعبين يلعبوا في اوروبا. ما لازمش.